هناك يعني دعني أنتقل إلى الفيديو رقم 8. نعم. نتجاوز السابع الثامن. نعم. النجم الطارق، يعني جميل. هذا النجم له طرقات تشبه صوت المطرقة. نعم. والآن إذا استمعنا إلى صوت هذا النجم ربما يظن أحدنا أنه طرق على الخشب أو طرق على جدار أو على حديد أو شيء. دعنا نستمع ونشرح هذه الآية. أخونا أيمن بس نعم. يعني يظهر الفيديو مع الصوت. يا ريت مع الصوت. وكأنه فعلا يطرق. نعم. كطارق الباب. هذه صورة طبيعية. هذه الصورة بالكمبيوتر. نعم. بالكمبيوتر، لأن هذا النجم حقيقة يعني يصعب رؤيته. نعم. هم يرصدونه بالأمواج الراديوية. نعم. لا يرونه بالعين. نعم. بالأمواج الراديوية، وقاموا بتحويل هذه الأمواج ومعالجتها، فوجدوا أن هذا النجم يصدر صوتا يشبه صوت المطرقة، فأسموها هذه النجوم الهائلة بالمطارق الكونية العملاقة. يعني هم قالوا هذا. نعم، هذه تسمية وكالة ناسا. نعم. كوسميك هامرز. نعم. مطارق كونية. نعم. هذه تسمية لوكالة ناسا. نعم. للفضاء. القرآن أخبر عن هذه المخلوقات العجيبة قبل 14 قرنا. نعم. قال تبارك وتعالى: والسماء والطارق. نعم. وما أدراك ما الطارق؟ النجم الثاقب. إذن النجم الثاقب لأنه يصدر موجات يسمونها موجات جذب تستطيع أن تخترق أي شيء. سبحان الله. سبحان الملك. وبالتالي عرفوا لنا هذا النجم بالصفتين: له صوت يشبه صوت المطرقة نتيجة دورانه المتكرر والسريع. نعم. وله موجات جاذبية ثاقبة. يبقى هو ثاقب وطارق. وهو طارق. نعم. فكيف لنبي أمي عليه الصلاة والسلام صلى الله أن عليه وسلم يصف لنا ظاهرة كونية لا ترى بالعين، فقط بالأمواج الراديوية. نعم. ولم تكتشف إلا في العصر الحديث، ليقول لنا: والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. ثم يقول: إنه لقول فصل عن نعم. هذا القرآن. سبحان الله.